ابراهيم عنده مداخله. شو تسوي انت اخوي؟ شو سالفة الصندوق؟ الصندوق انت تبون بالخيري؟ يقول لك تبون بالخيري؟ اكيد تبون طبعا. بالخيري؟ okay بالخير انا بشر. لا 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 لا. 1 2 3. ايوه يا جماعة الفنان عبد الله بالخير. تصفيقه. حي يا جماعة الفنان عبد الله بالخير. ما اسوي شيء. شوف انا مندهش للحين بعدني مصدوم. ها وايد قوي الحقيقة. انا اشوف دائما بس هذا قوي.